ابني تعبني بس يختنق ويقح بالليل، شنو أسوي له دكتور؟ القحة الليلية، الطفل ما ينام، يقعد مخروع مخنوق، ما يقدر يتنفس. لها أسباب هواية، منها الربو القصبي، السعال الديكي، حساسية الجيوب الأنفية، وأكو أسباب هواية غيرها. وبهيك حالة فحص وظائف الرئة ضروري جدا حتى نوصل للتشخيص السليم. مثل هذا الطفل كان يعاني من قحة ليلية مزمنة صار لها فترة كلش طويلة، سوينا له فحص وظائف الرئة، طلع عنده قصور بوظائف الرئتين، وهسه أخذ العلاج المناسب والحمد لله ينام مرتاح.